غزلان المرحومة اللي هي ماتت عروسه، اللي الاخت ديالي وجدات الدهاز ديالها اللي سيمانه غادي تتزوج. اليوم اخوتي جيت نعاود لكم هاد الشيء هذا ديال الاخت اختي غزلان. عندها ثلاث اصدقاء صحاباتها، بنات الجيران ساكنين حدانا اخوتي. غزلان مولفه هاد البنات والبنات مولفينها، ولكن هما ما صدقوش غدارات. اختي نيتها صالحه، ان واحد البنت بنت دارهم ومتخلقه ماشي بحالهم اخوتي. هاد الناس هادو واخا عندهم عائلة ولكن عائلة ماشي في المستوى. وحنايا يجيو الناس يسولوا علينا ان عائلتنا حنايا من نهار اللي مات الوالد امي حاضنة علينا تكبرتنا وزوجتنا. انا دابا عندي اربع بنات مزوجه وخوتي مزوجين، كلشي والد الحمد لله. الام ربتنا تربيه صالحه. هاد الجيران هادو المجرمة اللي قتلت الاخ ديالي ان امها ما مزياناش، كتكون بنتها تكون مزيانه. امها اصلا كتدخل على بناتها، ولاد الجيران كلهم دخلاتهم على بناتها، وعندها بنت صغيرة كانت علاش غزلان كانت كتمشي عندهم وانتم عارفين يعني هاد السمعة ديالهم؟ انها اختي حنينه كتشوف امهم كتجري على بناتها، انها اختي كانت كتبقى فيها شايفاها. كانت كتعاون معاها ماديا على ودي جوج بنات والداهم غير شرعيين، فهمتيني، ما عندهمش الورقة ديال الكاغد الزوجية. انها البنت قال لك كفي البرمة تشبه امها، ان امها من نهار اللي مات راجلها وهي كتدخل وتخرج، حاشاكم وسمحوا لي على هذا الشيء. عمشيو اختي عند غزلان، عاودي لينا على غزلان. كيفاش كان التعامل ديالها مع الناس، كيفاش كانت مزيانه اختي، مزيانه. شوفي اختي مزيانه مع الكبير ومع الصغير، يعني عاودتي لي الجيران كلشي كيبغيها، كلشي كيحمق عليها. نهار الموتة ديالها ما اديتها بلاصة، انا اخت ديالها نشوف اختي جايبنها وما لقيتش البلاصة حتى نخرج نسلم على اختي الوداع ديالها ديال الموت ديال اختي، فهمتيني. ما شنقول لك اختي كلشي محبة الجماهير، كلشي كيموت عليها الصغير والكبير، وكدير الخير في الكبير والصغير وحمق واللي ماشي حمق، فهمتيني. كدير الخير اختي، كدير الخير بزاف، فهمتيني، سوا بعقلو سوا مشي بعقلو، فهمتيني. اختي هكا، هاد اختي هادي حنينه بزاف. هادي عامين والحويجات ديالها باقيين هكا جداد، حتى واحد ما قاسهم. لا اختي ما نقيسوهمش، هادي ديال المرحومة، حوايج المرحومة، فهمتيني، ما نلبسوهمش وما نقيسوهمش. عاد ذكريات ديال الاخت ديالي، حنا بغينا نعطيوهم في سبيل الله لشي عروسه ولكن ما قدرناش. فوقاش نعطيو هاد الحوايج ديال غزلان حتى هاد الناس هادو يتشدوا ياخذوا الجزاء ديالهم ونفرحوا. عاد هذاك النهار يكون العرس ديال اختي، شتي عاد نقدروا نعطيو هاد الشيء لشي عروسه اللي تستاهل. حنا دابا ما بغيناش نعطيو اختي هاد الشيء هذا نصدقوه حتى ناخذوا الحق ديال الاخت ديالي باش تنعس في بلاصتها. هذا هو المشكل ديالنا حنايا، حنا بغينا ناخذوا الحق ديال الاخت ديالنا وعاش سيدنا. عامين ومعذبين بزاف اختي، بزاف اختي، عامين ونص وحنا اختي والو الحق ما بغاش يبان. يعني ما شفتوا الناس، هاد الناس خداو حقهم عتبردوا عترتاحوا بزاف. وكنشوف راه بنتهم غزلان، راه بنتهم وبنت الشعب، فهمتيني. حنا راه هاد غزلان راه بنت الشعب، حنا مغاربة، حنا عندنا دم الاسلام وعندنا روح وعندنا قلب، راه خصهم يحسوا بينا. راه اي واحد اللي عنده اختو راه غيحس، واللي عنده بنته راه غيحس. راه حنا كبده بزاف، جاتها فقر الدم الحاد. انا براسي اختي شوفي حالتي كي وليت، جاني فقر الدم الحاد. حنا مرضنا بكثرة التخمم، ما كناكلوش بزاف اختي، بزاف بزاف. انا دابا نهار الناس وبالليل كنبقى فايقه. كاين واحد الحاجة اللي ما عرفاش المشاهدين، هي ان الزوج ديالها اللي كانت يعني عدير به العرس حتى هو مات، حتى هو مات بالفقص اختي. هادشي اللي كان ديما كتقول لك مو ما كيجلسش في الدار، كان كيمشي ديما مع الدراري، كيمشي مشي شوية، راه عارفه بلا ما ندخلوا في التفاصيل، كيمشي ينشط مع الدراري باش ينساها، انها ما نساهاش. ومسكين طاح عليه خيط ديال البوطو مات ديال العروبية، حتى هو مات. مشينا عنده كما جا عندنا، مشينا عنده. هادشي اللي كاين. والله لا اختي تبعوا، فهمتي، من هاد الصحابة تبعوهم. و surtout هاد الصديقة ديالي قتلت اختي كتعرفوا بزاف، فهمتيني، كتعارفوا بزاف. واختي نيه كتوري كل شيء، فهمتي، كل شيء كتوري. كنقول اختي راه هادوك البنات راه ما غيصلحوش ليك، surtout هادي اللي شربتها في العصير واحد السامة خوتي قسما بالله وتشوفوها والله تتحكموا عليها. النصيحة ديالك للناس يعني وراه جيراننا. لا راجلها. ما نقدروش. دابا هو في النهار اللي خطبها قالت لهم انا تخطبت. كانت راه اي وحده كتخطب كتفرح وتعلم. كتفرح، واش عاد تقول لها ما تخرجيش مع الزوج ديالك؟ هي كانت كديهم معاها، كانوا كيتقهواو معاها، كيخرجوا معاها، فهمتي؟ عرفت اسرار اختي كلشي عندها. أختي شنو تبغي تقولي؟ لا شنو اختي. تبغي تقولي للبنات اللي كيتيقوا؟ انا اللي كنقول للبنات اللي كيتيقوا ما تثقيش بزاف صاحبي، ما تثقيش وما تاكليش، فهمتي؟ انا الماء وما كنطلبوش من عند شي واحد نشربو، ما بقيتش كنتيق، كنقول يديروا لي فيه شي حاجة. راه ولاو بزاف د الحوايج كيديروهم، راه كيديروا حتى التقاطر لانها كلشي يمشي لك. راه الماء كنا كنطلبوا الماء، ما بقيناش كنطلبوا الماء، نمشي نشري قرعه ديال الجدران ونشربها وما نطلبش. انا اللي كنقول للبنات اللي غادي يتزوجوا ما تثقوش في الصحابات اولا، وما تمشيوش تعطيو اسراركم، راه كي غتزوجي حتى نهار اللي يحن عليك الله سبحانه. وش نقول لك، وتحياتي للمغاربة، وبغيتهم يبارطاجيو هاد الفيديو هذا، والله يسهل عليكم مصعب. وش نقول لك، الله يسهل على فهمتي الناس اللي واقفين معنا في هاد الاخت غزلان هاد الملف ديالها. تحياتي.